كتير أحياناً بنستعمل النفي بطريقة كلامنا وخصوصاً مع حالنا. فمنقول أنا ما بقى رح فكر بهالشغلة، أو أنا ما بقى رح فكر بهالشخص، أنا ما رح أفشل، أنا ما رح خاف، أو أنا ما بقى رح أعمل هاي الشغلة. منكون مفكرين إنه هيك عم ناخد قرارات حاسمة، وإنه عم نحمي حالنا من فكرة معينة أو من شخص معين. بس اللي ما بنكون حاسبين حسابه إنه دماغنا اللاوعي عنا ما بيفهم النفي. ليش لازم نوقف فوراً عن استخدام أسلوب النفي بحديثنا وخصوصاً مع حالنا؟ وكيف بنقدر نعمل هذا الشيء؟ هذا هو موضوع حلقتنا اليوم. يومكم سعيد، يا رب تكونوا بخير، وخلونا نبلش. وهلأ خلونا نعمل تجربة صغيرة. إذا بقلكن لا تفكروا بسيارة حمراء أو لا تتخيلوا فيل أخضر، بتوقع هيك في فيل أخضر كبير هلأ هيك بخيالكم. نفس الشيء لما بنحكي مع طفل صغير، إذا بنقول له مثلا لا تمسك هي القطعة مشان ما تكسرها، بتلاقوه ما رح يهدأ إلا ليمسكها ويكسرها، وكأنه دماغه عم يعطيه أمر إنه مسك هي القطعة وكسرها. طيب ليش؟ هي الأمثلة هي أكبر إثبات إنه دماغنا، إنه عقلنا الباطن ما بيفهم النفي، بيحذف أداة النفي من الجملة وبصير بيأكد على السلوك والفكرة اللي بالجملة اللي نحن أصلاً كان بدنا نلغيها أو نوقف نبطل نعملها. طيب شو الحل؟ الحل إنه نبطل نستعمل أدوات النفي مثل لا وما ولن بحكينا أو بالطريقة لما بنكون عم نحكي مع حالنا أو عم نفكر، ونحاول إنه نركز على الشيء اللي بدنا إياه بدل ما نركز على الشيء اللي ما بدنا إياه. مثلا بدل ما أقول لطفل إنه لا تمسك هي القطعة، فيني أقول له شو بدي إياه يعمل، مثلا تعا خذ هي اللعبة وروح العب فيها هنيك. أو مثلا بدل ما أقول له لا تاكل على الصوفة، فيني أقول له إنه روح كل على الطاولة. والأهم هلأ لما بدي أفكر مع حالي، بدل ما أقول أنا ماني مريض، فيني أقول أنا صحتي منيحة. بدل ما أقول أنا ما رح أفشل، فيني أقول أنا رح أنجح. بدل ما كون عم فكر حالي عم قوي حالي أقول أنا ما رح أتوتر بالمقابلة، فيني أقول أنا رح حافظ على هدوئي وعلى ثقتي بنفسي بالمقابلة. وفي مثال كتير حلو ذكره سايمون سينيك، بيقول فيه إنه الأشخاص اللي بيكونوا عم يتزلجوا على سفح جبل مليان شجر، إذا بيكونوا عم يقولوا لحالهم إنه أنا ما رح أضرب بالشجر، أنا لازم انتبه ما أخبط ولا بشجرة، أنا إذا عم يحكوا مع حالهم بهي الطريقة، فهن وعم يتزلجوا ما رح يكونوا شايفين قدامهم إلا الشجر، وعلى الأغلب بالأخير ممكن يضربوا بشي شجرة. أما إذا بيقولوا لحالهم أنا بدي ركز على الطريق، التلج كتير كتير، الطريق سالك قدامي، أنا بدي ضل مركز على الطريق، غالباً هن ما رح يشوفوا ولا شجرة. الشجر رح يكون منظر جانبي بالنسبة لهم، ما رح يكون هو محور تركيزهم، ورح يكون كل شيء شايفينه هو الطريق التلج السالك بين الشجر. لهيك كتير مهم إنه ننتبه كيف عم نحكي مع حالنا وعلى شو عم نركز. وبالأخير تذكروا نحن مثل هدول الأشخاص اللي عم يتزلجوا بين الشجر، إذا منضل مركزين على العقبات اللي بحياتنا ما رح نشوف غير هي العقبات ورح نخلي حياتنا تصير أصعب. أما إذا ركزنا على الطريق السالك، على الأشياء اللي منقدر إنه نعملها رغم كل هي الصعوبات، فوقتها ما رح نشوف إلا الطريق السالك، ما رح نشوف إلا قوتنا، قدرتنا، الشغلات اللي عن جد بإيدنا إنه نعملها لنوصل للي بدنا إياه. الخيار لإلكم. واخر شيء لا تنسوا تعملوا اشتراك بالقناة اذا لسه لهلا ما اشتركتوا، وفعلوا زر الجرس ليوصلكم اشعار كل ما نزلت حلقة جديدة. ان شاء الله تضلوا بخير دائما. باي باي.